انت شوف معايا الجزائري. قال لك اشهر اكله مغربية الطاجين على قناة سبيسون. ما قالوش اشهر اكله الطاجين جزائرية. ياك هادو ما حنا مغاربة ما والو. يا قناة سبيستون ياك. قال لك اسيدي غادي نعملو اكبر اكله مشهورة في المغرب الطاجين. ايوا انتم الشهود باش ما تقولوش الطاجين حق ديال عنابه ولا الطاجين ديال قسطنطينه ولا ديال حق الجزائر العاصمة. طاجين مغربي كولو ولا خليه. ايوا باش تفهم انت باش تعرف. قال لك غنقدمو اشهر اكله مغربية، شنو هي؟ الطاجين. ياك هذه ما مغربية وما مغربية. القناة سبيستون. ها انت اسمع صوت. الدولة العثمانية كانت فارضة سيطرتها على كل دول المغرب العربي إلا المغرب. الا المغرب. يلا نوض على سلامتك.